خرج لك ال live، خرج لك ال live. السلام عليكم. وعليكم السلام، رمضان كريم. magasin sans visa غير جديدة. لا مازال ما نحلوش اليوم بعد الفطور، ممكن غدوة ولا بعد غدوة ان شاء الله نبداو نحلو بعد الفطور. نعطيكم هكذا شوية جديدة راه لحقونا غير اليومين هذو برك. السلعة هذه كيما هذو les modèles لحقونا اليوم. sans visa فادو تيلاك في ولاية سطيف طنجة، ولا la poste تاع طنجة. مرحبا بكم، راه حطينا جديد. هذو les modèles فيهم من 6 سنين حتى ل 12 سنة، وهذا من 4 سنين ل 12 سنة. L'ensemble هذا عندنا فيه الكبير، عندنا فيه الصغير، trois couleurs في الموديل. Voilà، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة، صحة فطوركم.